voilà قيمة المشروع قبل ما نوصلوا له. احنا فكرنا انه نعاودوا نأهلوه، لكن القيمة مكلفة كثيرا، ولذلك معناها حاولنا أنه نتعاونوا مع الاتحاد الأوروبي مشكور، اللي خصص لهالمشروع هذا 10 مليون أورو تقريبا. هذه حسب الدراسات الأولية، ممكن المبلغ هذا يزيد. ودخلنا فيه كما تشوفوا هالكنيسة. هي الكنيسة هذه ما كانتش من الأول، لكن باعتبار أنه المشروع ينص أنه المتحف ومحيط المتحف، نحن نعتبر أنه الكنيسة هذه هي في محيط المتحف مثل الموقع الأثري. ما يخفيش عليكم اللي قرطاج مرسمة أو مرتبة على لائحة التراث العالمي من عام 1979، لكن التوسع العمراني ومشاكل الضغط اللي انتم تعرفوها الكل واللي تكاثرت خاصة بعد الثورة، قاعدة تخلي في الموقع هذا مهدد. ولجنة التراث العالمي كل عام تطلب منا انه نحددوا هالموقع le PPMV، اللي انا اعلنت اليوم انه باش نحاولوا وتعاهدت اللي باش نكملوه. وهذا une fois يحدد الموقع، يولي الموقع هذاك بالطبيعة تحت انظار منظمة اليونسكو، ثم التهديدات اللي تتعلق به، وهي تهديدات، شنو هي التهديدات؟ انه يتم اخراجه من هذه القائمة. اول مرة يحطوه في قائمة الخطر، ومن بعد يعطيه مهله للدوله، ثم اذا الدولة ما تعهدتش بالتزاماتها يتم معناها رفع الترتيب عليه، وتكون هذيك خسارة كبيرة بالنسبة لنا، خاطر ال label نتاع اليونسكو هو اللي يجلب لنا السياح، يجلب لنا الزائرين. ثم على الترتيب هذايا والتصنيف هذايا ايش باش تعملوا كوزارة؟ يلزمنا اول حاجة توا نعملوا la délimitation، le PPMV، نحددوا الموقع هذا اول شيء بكل المشاكل اللي صارت منذ الترتيب. تعرفوا انه فما توسع عمراني، فما بناءات بطوابق، هذا ما يخفيش عليكم حتى كي تخرجوا لبرا تشوفوا. donc احنا باش نحاولوا كيفاش نحددوا توا ساعة الموقع، ثم بعد ذلك باش نطلقوا دراسات كما تعرف، خاطر اعاده تاهيله زاد ما تنجمش تصير بطريقة غير مدروسه. على هذيك احنا خذينا برشا وقت. كما لاحظتوا في العرض، هو المتحف باش يتم فتحه وتدشينه في ديسمبر 2025، معناها عندنا عام كامل للدراسات ومن بعد تبدا الاشغال. وما تنساوش اللي الاشغال مش ترميم المبنى فقط، فما معناها القطع المتحفيه والقطع الاثرية اللي هي موجودة داخل المتحف، وهناك ايضا كما تلاحظون قطع موجودة على الموقع. donc العملية صعبه، العملية دقيقه، ونحن كوزارة الثقافة وبالتعاون بالطبيعة مع الشريك اللي هو الاتحاد الاوروبي ومع المكتب هذا Expertise France اللي فيه خبراء، وبالتعاون زاد مع المؤسسات التابعة لوزارة الشؤون الثقافية بما فيها المعهد الوطني للتراث ووكالة معناها إحياء التراث والتنمية الثقافية، وعندنا زاد الإدارة العامة للتراث في الوزارة، باش يكون فما تعاون. Mais pour nous, ça reprend trois grands axes de coopération entre l'Union européenne et la Tunisie. Premièrement, c'est de valoriser la destination de Tunisie plus large, comme déjà le nom Tunis Vision démontre, à travers trois grands axes. C'est notamment aussi l'artisanat, l'entrepreneurial, la mise en valeur de beaucoup de patrimoine à travers le pays. Mais ici, aujourd'hui, on est à l'aspect emblématique autour de revaloriser le site de Carthage avec la composante du Acropolium et de l'église Saint-Louis, mais aussi du musée. Et ça dans un contexte assez complexe, donc ça explique le partenariat très étroit avec le ministère de la Culture et ses axes de patrimoine. On profite aussi d'une coopération excellente avec la nouvelle Madame la Ministre que je veux féliciter. Elle vient du patrimoine. الحمد لله, voilà, très bien, ça nous aide beaucoup. Et avec l'Expertise France, donc le meilleur des chercheurs de l'Union européenne pour savoir comment mettre en valeur un site si complexe avec tellement de couches culture, couches archéologiques. Et tout ça pour un patrimoine évidemment qui est tunisien, mais comme j'ai dit dans mon introduction, est tellement l'identité même, je dirais, de l'aspect méditerranéen qui nous réunissent. Donc je suis très content qu'on a pu avancer. Il y a encore quelques années de recherche, des études avant nous. Mais ce n'est pas seulement un projet de quelques années, c'est quand même, je pense, quelque chose qui va changer la donne. fortement dans l'identité tunisienne pour les décennies à venir. Donc c'est bien qu'on démarre sur une base très professionnelle et avec un partenariat, je confirme, énormément solide et rassurant.